بس للي حافظ، اللي حافظ منيح بيجيب العلامة الكاملة إن شاء الله. امتحان امبارح بخزي بمعنى الكلمة، الحمد لله البراشيم كلها راحت على الزبالة، والمراقبات رايحين جايين. امتحان لوز بجنن بمعنى الكلمة، اليوم كان جدا مباشر وكله من الكتاب، والحمد لله دارسين وجايين وقدمنا منيح، مش زي في شو هدول كان عليهم اليوم. ايش عليكم انتوا يا علمي؟ شو رياضيات يا حبيبي؟ لا احنا الحمد لله جغرافيا معنوياتنا كان سهل، امور بتجنن. وغير هيك اجالنا واحد اعطانا الاجابات من الشباك. بس للي حافظ، اللي حافظ منيح بيجيب العلامة الكاملة إن شاء الله. امتحان امبارح بخزي بمعنى الكلمة، الحمد لله البراشيم كلها راحت على الزبالة، والمراقبات رايحين جايين. امتحان لوز بجنن بمعنى الكلمة، اليوم كان جدا مباشر وكله من الكتاب، والحمد لله دارسين وجايين وقدمنا منيح، مش زي في شو هدول كان عليهم اليوم. ايش عليكم انتوا يا علمي؟ شو رياضيات يا حبيبي؟ لا احنا الحمد لله جغرافيا معنوياتنا كان سهل، امور بتجنن. وغير هيك اجالنا واحد اعطانا الاجابات من الشباك.